جيني اسبر، من أجل الحب قديش ممكن تضحي. يعني ما لازم ينطفي أبدا، يعني يا صبايا بس تحبوا لا تطفوا مخكم. ليكي هلا ما فينا نقول بتكون مثل بعضها، لأنه كل شخص بتختلف من شخص لشخص. انت وراك القهوة، أنا بدور على شغل، الأستاذ بيدور على جنحة، الغلبان ده بيدور على مزة. هلا الحب أكيد حلو، بس أكيد لازم يكون مع الحب العقل. ولك يا جودة الحب بده شغل، صدقني الحب بده شغل، بده شغل وخفية. لأنه إذا الحب تجرد من العقل ممكن يؤدي على لشي كتير ما حلو. بتعرفوا لا والحشا عم تحكي مزبوط، برافو عليك ولا ولك عفارم عليك. فلحتى يستمر هذا الحب تكون في عيلة حلوة، لازم يكون عقل يعني متواجد. بندعي كتير على مراكز التجميل وعلى الافتتاح، انه في كتير ناس بتسأل برأيي وبتسألني وبتستشيرني. ولا هلا رب العالمين اذا بده يسخر حدا بنقي اشحش واحد بالضيعه وبيسخره، الشغلة كلها صدفة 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 صدفة. فبحب انا وقت اعطي النصيحة، فبحب انا اكون عرفانه، وبحب اعطي طبعا الكلام بمصداقيه. دخيل الله. النمط من السيدات. اسمحوا لي اقول انه هذا النوع من الاعمال هي مسلسلات نحن بنسميها مسلسلات انيقه. يعني كيف؟ أو مسلسلة بتهتم بال show كمظهر، أنه تطلع الأنثى أنيقة وتطلع الأنثى جميلة. بالحياة قليل كتير هاي المرة اللي بالها فاضي وتفيق من الصبح وتحط make up، وخاصة إذا عندها عيلة. لك هي تصير جواتي وأنا مستعد أطبخ وأنفخ وأغسل وأعمل كل هدول.